اليوم من شقة رقم 7. واحد من أصحابي اللي صاروا ملحدين حكى لي إنه صار ملحد لما ابتدى يقرأ كتب عن العلم. حكى لي إنه في إشي غريب بهاي الكتب، إشي لا يمكنك مقاومته، بيشيل منك فكرة الاقتناع بوجود إله. القصة هاي سمعتها كثير مرات، عشان هيك لازم نسأل السؤال: هل هذا الكلام صحيح؟ هل العلم يقود الإنسان للإلحاد؟ في هاي الحلقة رح نحكي عن 3 أمور أساسية. أولاً رح نحكي عن الفلسفة اللي بيستند عليها الإلحاد الحديث. ثانياً رح نشوف شو علاقة هاي الفلسفة مع العلم. بالأخير رح نشوف إذا كانت هاي الفلسفة متفقة مع العلم أكثر من المسيحية أو لا. عالم الفيزياء والمفكر الإلحادي المشهور لورنس كراوس في مقال له بعنوان God and Science Don't Mix اللي كتبه في جريدة وول ستريت جورنال قال: العلم لا يتفق إلا مع النظرة الإلحادية للعالم. كلام مثل هذا من عالم مشهور ومؤثر مثل لورنس كراوس قاد الكثير من الناس إلى التشكك في اتفاق المسيحية مع النظرة العلمية للكون. المسيحية بتتكلم عن أمور مثل وجود إله خارق للطبيعة خارج الكون، أما العلم زي ما بعض المفكرين الإلحاديين بيحكوا بيتعارض مع كل هاي الأمور. بسبب هذا الكلام الاستنتاج تكون في مخيلة الكثير من الناس هو أنه العلم متفق مع الإلحاد ويناقض المسيحية بشكل مباشر. لكن هل هذا الكلام صحيح؟ هل العلم أكثر اتفاقاً مع الإلحاد أكثر من المسيحية؟ قبل ما نجاوب على السؤال ما تنسى تعمل لايك وسبسكرايب وتضغط على زر الجرس حتى توصلك الحلقة أول ما ننزلها. برضو اعمل شير عشان تعمل فائدة. موجة الإلحاد اللي خرجت من أوروبا في الحقبة الزمنية المسماة بعصر التنوير اللي ابتدأت في نهايات القرن السابع عشر حتى القرن الثامن عشر، استندت على رأي فلسفي اسمه الماتيرياليزم أو الفلسفة المادية. هاي الفلسفة بتحكي إنه المادة هي كل الوجود، يعني إذا رسمنا دائرة كل ما هو موجود بتكون دائرة الأشياء المادية مساوية لها. الفلسفة المادية بتحكي إنه ليس هناك وجود لأي شيء غير مادي، فوق مادي، تحت مادي، بعد مادي. على الجانب الآخر الفكر المسيحي يرى بأنه المادة هي فقط جزء من الموجودات، وأنه يوجد كائنات غير مادية لكنها موجودة وحقيقية. يعني إذا رسمنا دائرة كل ما هو موجود بتكون دائرة الأشياء المادية بحسب الفلسفة المسيحية جزء منها، لأنه الأشياء الموجودة فعلياً هي أكثر من الأشياء المادية. المفكرين اللي اقتنعوا بالفلسفة المادية بشكل طبيعي بيرفضوا وجود إله خارق للطبيعة. ليه؟ المعادلة سهلة. فرضية 1: المادة الكونية هي كل الوجود ولا يوجد أي شيء غير مادي. فرضية 2: الله بحسب المسيحية هو ليس جزء من الكون المادي. الاستنتاج إذن لا يمكن أن يكون الله موجود. أعتقد أنه من الواضح أنك شفت أنه هناك تضارب صريح ومباشر ما بين الفلسفة المادية والفلسفة المسيحية. المشكلة هي أنه الكثير من الكتاب الإلحاديين بيحاولوا إقناعك بأنه الفلسفة المادية هي النظرة العلمية للكون، وبسبب التضارب الواضح ما بين المسيحية والفلسفة المادية إذا تساوت المادية مع العلم يكون هناك تضارب بين إيش وإيش؟ يا عيني عليك، بين المسيحية والعلم. لكن هل هذا الكلام صحيح؟ هل هذا التضارب حقيقي؟ وهل الفلسفة المادية هي النظرة العلمية للكون؟ يوجد توافق سطحي ما بين العلم والفلسفة المادية. التوافق هو في النطاق. اسمح لي أوضح لك هاي الفكرة. الفلسفة المادية بتحكي بأنه المادة هي كل الوجود، ومجال دراسة العلوم الطبيعية مثل الفيزياء والكيمياء والأحياء هو عالم المادة، وهذا هو الاتفاق بينهم في النطاق والحدود. لكن الحدود اللي بترسمها العلوم هي حدود آلية، يعني حدود المجال اللي دراسته ومناهجه وأدواته بتتخصص فيه. هذول بيتسموا methodological limits. العلوم ممكن تدرس الخلية وتركيبتها، النيوكليوس، الدي ان اي، الار ان اي، وبتدرس مثلا القوة الطبيعية مثل الجاذبية، وليش في جاذبية بين الأجسام اللي إلها كتلة. وبيجي واحد عبقري مثل أينشتاين بيحكي لك إنه الأجسام بتعمل انبعاج في شبكة الزمان والمكان، وبالتالي بيصير أسهل للأجسام أنها تتحرك نحو الكتل الكبيرة. على الجانب الآخر الحدود اللي بترسمها الفلسفة الطبيعية هي من نوع آخر تماما. هاي بتتسمى حدود أونتولوجية أو ontological boundaries، بمعنى أن الفلسفة الطبيعية مثل ما قلنا بتختزل كل الوجود إلى المادة فقط، بتنفي وجود أي شيء غير مادي. الحدود اللي برسمها العلم والحدود اللي بترسمها الفلسفة المادية مختلفين تماما بعضهم عن بعض، وهذا هو مدى الاتفاق السطحي اللي كنا بنحكي عنه. العلم لا يفترض على الإطلاق بأن المادة هي كل ما هو موجود. الاعتقاد القائل أن العلم يفترض الفلسفة المادية مخطئ جدا.
في الحقيقة الفلسفة المادية هي مجرد رأي فلسفي وليست مثبتة بأي دلائل علمية على الإطلاق. في الواقع حدود العلم ذاته بتحكي لك إنه العلم لا يمكن إثبات عدم وجود أمور غير مادية، العلم لا يقدر على دراستها أصلاً. فمثلا إذا بتسمع عالم مثل عالم الفلك المشهور كارل ساغن بيحكي في مسلسل وثائقي كوزموس The Cosmos is all there is or was or ever shall be، الكون هو كل ما هو موجود وما كان وما أبدا سيكون. اعرف بأنه مع أنه هذا العالم قدير ومعتبر، الفلسفة المادية اللي بحاول يحكي لك إياها من خلال جملته هاي لا تأتي من العلم ذاته، لكن تأتي من موقف فلسفي هو قد تبناه. وهذا الموقف الفلسفي لا يتفق مع العلم إلا بشكل سطحي. الفيلسوف الأمريكي توماس ناجل كتب كتاب عام 2012 اسمه Mind and Cosmos: Why the Materialist Neo-Darwinian Conception of Nature is Almost Certainly False. من عنوان الكتاب تقدر تعرف موضوعه. الكتاب قدم طرح قوي جدا أثار العديد من الأسئلة حول صحة الفلسفة المادية. أظهر ناجل فشل الفلسفة المادية في تفسير العديد من الأمور وعدم اتفاقها مع الكثير من مخرجات العلم والفكر البشري الحديث. الفلسفة المادية بحسب ناجل لا تتفق مع الدراسات الحديثة عن ثنائية الدماغ المادي والذهن الغير مادي، وعن الأخلاق والقيم والعديد من الأمور والظواهر الأخرى اللي كان شايف إنها لا تتفق مع الفلسفة المادية على الإطلاق. الإشي اللي بيزيد هذا الموضوع إثارة إنه ناجل لا يؤمن بوجود الله، لكنه أيضاً لا يؤمن بأنه العلم متفق مع الفلسفة المادية على الإطلاق. فهل الإلحاد واقعي وعلمي أكثر من الإيمان؟ الجواب هو لا. فبدي إياك تطمن يا صديقي، الإيمان بالمسيحية وبوجود خالق لا يزال خيار فكري سليم لليوم. لو حبيت هاي الحلقة اعمل لايك، لو ما حبيت هاي الحلقة اعمل ديسلايك، لكن في الحالتين اعمل سبسكرايب لأنه ممكن تيجي حلقات في المستقبل تعجبك. نشكركم على حسن متابعتكم ونراكم في الحلقة القادمة.